السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. حبايب قلبي عاملين ايه؟ يوم جديد كده معايا النهارده، وقلت اعمل اكل كده خفيف عشان ورايا تنظيفات يعني. فانا قلت اعمل حاجة سريعة. ايه الحاجة السريعة؟ انا هعمل مكرونة محمرة وبطاطس، وكان عندي يعني بواقي فراخ كده هعملها جنبها وسلطة كده ونحمد ربنا. اول حاجة حمرت المكرونة زي ما انتم شايفين، حمرتها كويس. هنزل عليها بقى بايه معايا. عايزه تحطيه حطيه، مش عايزه خلاص. ده مكعب ماجي افركه كده واحطه. بسم الله الرحمن الرحيم. احط 2 عشان الكميه عندي زياده سنه. ثانيه واحده. هحط مكعب ماجي تاني كده 2. وحمرت زي ما قلت لكم المكرونه بالزبده. هنزل بقى عليها بايه؟ بصلصه. دي انا كنت عاملاها عندي في البيت يعني، مسبكاها جامد. صلصه بس مش هنزل عليها. لو عندك صلصه اللي هي جاهزه عادي، بس انا الصلصه دي كانت عندي في البيت. نزلت عليها بالصلصه. وحط بقى ملح وفلفل بتوعي. بس طبعا الملح طبعا هبقى ايه، مش مكتراه عشان خاطر ده كده المرق. المكعب المرق فيه بيبقى فيها ملح، فانا مش هكتر الملح. وهنحط كمان فلفل اسمر. وننزل بقى بايه؟ بالميه. زي ما اتفقنا، لو مش عايزه تحطي بقى احط شوربه عادي. احط بقى كميه الميه اللي هي مناسبه معايا. حطينا كده الميه، هوطي عليها بقى النار. لا، اول ما انا اسفه، اول ما تشرب الميه هوطي عليها النار. نشوف هنعمل ايه تاني. انا قشرت بطاطس وايه، بحب اعملها صغيره رفيعه كده. هقشرها. قشرتها انا اسفه وغسلتها. بعدين احط عليها ايه، خل خفيف كده. وبعدين احمرها على طول ملح وخل يعني. الخل بيدي هنا طعم جميل على فكره يعني. ما بحطش كتير، حاجه بسيطه كده باذن الله بتبقى حلوه. لو وصلتي بقى للفيديو كده، يا ريت ما تشجعيني كده وتعملي لي اشتراك عشان قناتي تكبر ويوصلك كل جديد باذن الله مني. واللايك الحلو بقى بتاعكم. انا عايزه اقولك ان انا الايام اللي لما بيبقى في تنظيف يعني او كده، بحب اعمل حاجات خفيفه، او يبقى مثلا عندي بواقي اكل في التلاجة برضو. انا حاطه المكرونه زي ما انتم شايفين كده على النار. بتاع ده اهو. اللهم صل على النبي عليه الصلاه والسلام. سايبها لغايه ما تشرب الميه بتاعتها. يعني انا ايه، ببين لكم الحياه بتاعتي على الحاجه. وبصراحه انا بحب الاكل ده قوي. بصراحه نفسي بتتفتح فيه اكتر. هكمل بقى تقطيعة البطاطس وارجع لكم تاني. انا هرش بقى ايه، ملح على خفيف كده مش كتير زي ما قلت لكم. ونحط ايه شويه خل. حاجه خفيفه برضو كده. انا حطيت
عليها شويه ميه بقى لغايه ما الزيت بتاعي يسخن، والمكرونه هي على النار. بسم الله الرحمن الرحيم. لما تيجي تحطي خل ما تكتريش، حاجه بسيطه يعني. شوفي اسودت كده ليه. بحب اجس كده كمان. شوفي بتاعتي استوت ولا لأ. خلاص انا كده هحط عشان ما ايه لسه كده سخن. نحط بقى ايه، نقول بسم الله الرحمن الرحيم. نحط بقى شوية شوية. الباقي هسيبه بقى ايه في المية برضه. هعمل بقى السلطة بتاعتي برضه. قلت بقى وانا واقفة اشغل غسالة برضه، فانا حطيت فيها غوامق فهشغلها على الدين. بسم الله الرحمن الرحيم. يعني ايه، وبلغي العصر على فكرة في الغوامق، متشغليش العصر في الغوامق، بلغيه برضه. احط حاجة بسيطة بقى من برسيل اللي هو الجل ده، يعني بصوا حاجة بسيطة ما تكتريش عشان الغوامق مش عايزة مسحوق كتير. احط بقى، بحب اشغل الغسالة بس كده. انا شغلت الغسالة بقى تشد المية، بس حاجة بسيطة كده. خلاص هقفل بقى ونشوف هنعمل ايه تاني. قطعنا بقى عشان بنعمل السلطة بقى. وانا واقفة كده بحب اعمل كل حاجة كده ورا. انا بحب اقطع السلطة بتاعتي كبيرة، يعني بصوا الخيار قد ايه، بحب اقطعها كبيرة. لان انا سمعت قبل كده دكتور في التلفزيون بيتكلم ان الخضروات بتفقد يعني قيمتها الغذائية لما احنا بنقطعها صغير. معرفش المعلومة دي يعني صح او غلط يعني، معرفش، بس انا سمعتها قبل كده فحبيت ايه اطبقها. نكمل بقى الطماطم وبقية السلطة. انا كده هحطها ما بحبوش بالبصل، فايه شطشطها بقى كده واحط لها كمون بقى وخل وكده وارجع لكم تاني. حطينا بقى خل الشطه مجرد ان انا فتحت البتاع بتاعك شطه وكمون. انا بصراحه بحب السلطه مش محطوط عليها حاجه خالص، يا دوبك شويه ملح صغيرين، انا بحس طعمها بيبقى احلى. بس ايه، طلبات جوزي اوامر. خلاص احط بقى ملح ويبقى كده الاكل بتاعي ايه قرب. ايه رايكم بقى في سفرتي؟ حاجه بسيطه كده، عملنا سلطه وحاجه خفيفه كده، وكان عندي بواقي فراخ يا دوبك حمرتها، بس كان صدر فرخه وحمرتها. يبقى كده الاكل بتاعي النهارده خلص. بقى ناكل، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. بس ما تنسوش حبايب قلبي تعملوا اشتراك لو عجبكم الفيديو، وتفعلي زر الجرس، وتعملي لي لايك حلو، وتكتبي لي كومنت حلو تحت، واشوفكم في رعايه الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.